أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسامر مجلسنا السائحون فيهتز غصن الندى في القلوب، نجدد إيماننا في الفؤاد ونفهم بالوحي معنى الرشاد، نحلق في ركبهم العلا فتغدو الملائكة في المجلس، ويشهد رب العباد المنى، فما بيننا قط من مفلس سياحة قلب بروض الصلاح، ورحلة نفس أرادت تتوب، ألا إن صون الفؤاد الفلاح، وذكر الإله طبيب القلوب، وذكر الإله طبيب القلوب. ما دمت تقرأ الأذكار فأبشر بكل خير، حتى ولو أصابتك مصيبة فإن الله يخرجك من ضيقها وبلائها وكربها بمثاقيل الحسنات التي لم تخطر لك على بال. ما حافظ عبد على الأذكار إلا شرح الله صدره، والله الذي لا إله إلا هو لن تجد أحدا مكروبا ولا منكوبا ولا ضاقت عليه الدنيا بهمومه وهموم أهله وولده، ولزم أذكار الصباح والمساء، إلا جعل الله له من بين أطباق الدنيا فرجا ومخرجا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، فاللهم صل وسلم وزد وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون أو غفل عن ذكره الغافلون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن اليوم نكون قد أنهينا تقريبا ما يتعلق بسلسلة من لعنهم الله تعالى أو لعنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في كتابه. فأنا كانت نيتي اليوم أن أقيم لكم درسا في شرح حديث من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لكن معليش مدام كاينه أسئلة ممكن الكثير من الإخوة يريد لنا درس خاص بالجواب عن بعض الأسئلة، لعل الله تعالى أن ينفع بها. فإن بقي لنا متسع من الوقت سنشرح الحديث المتبع. بالنسبة هنا سؤال سنبدأ به درسنا اليوم، يقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أرجو الإجابة من شيخنا الكريم على هذا السؤال لأن فيه إشكالية مطروحة في مسجدنا. يقول: دخل مصلي المسجد ووجد الإمام قائما والصفوف الثلاثة مملوءة مثلا، فأين يقف المصلي؟ في يمين الصف أم في يساره أم في وسطه؟ وشكرا جزيلا. بالنسبة للإنسان المصلي المسلم إذا دخل المسجد، وإذا دخل بيتا من بيوت الله تعالى سواء هذا المسجد أو غيره، فإن العلماء وسعوا في هذا الأمر، بمعنى لقيت الصف الأول مليان والصف الثاني قد امتلأ، من أين أبدأ؟ وباعتبار الآن المساجد صارت فيها الصف طويل، فنجد صورة سيئة جدا يألم منها القلب، وهي أن بعض الناس يكمل الصف من اليمين وبعضهم يكمل من اليسار وبعضهم من الوسط، وفي الأخير نجد أن الصف لم يكتمل. فأرجو من إخوتي وأخواتي في الله أن يفهموا جيدا أن أفضل الصفوف إذا كان وصلت الصف لقيته، فالأصل عند المذهب المالكي أن تبدأ من وسط الصف إلى اليمين، تجي في النص مع جهة الإمام وتبدأ تعمر الصف من جهة اليمين ثم اليسار، لقوله صلى الله عليه وسلم: أحب الصفوف إلى الله ميامنها، والحديث حسن بمجموع طرقه. باه نبدأ الصف، ما نبداش من اليمين،
قال العلماء نبدأ بأوسطه، يقعد المثل الأول يجي في النص يقابل الإمام، ثم يبدأ بملء الصف من جهة اليمين لطلب البركة في الصفوف. وعلى المسلم أن يفهم جيدا أن تأخره عن الصفوف قد يؤدي إلى قطعها، وقطع الصفوف وترك فرجة في الصف قد نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم، وقال من وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه. وما دام أن الفرصة مواتية في جمعتنا المباركة هذه، فنستغل أيضا الفرصة لننصح لا لنجرح، لنرشد فقط، وتوجيها لإخوتي وأخواتي أبائنا وأمهاتنا. إذا أتيت المسجد فاحرص على ألا تجلس في أسفل المسجد، فإذا دخلت القاعة الأولى هذه ووجدتها قد امتلأت تنتقل إلى القاعة الثانية، لأن الصف اللي راح يحسب عند الله تعالى هو الصف اللي في السدة الثانية. إذا وجدت أن السدة الثانية امتلأت تنتقل إلى السدة الثانية. أما ما يفعله البعض من أنه يجي للمسجد مباشرة يقعد في الميضة والمسجد مازال فرغان، فهذا الأخ الكريم أقول له أخشى عليك من قول حبيبنا صلى الله عليه وسلم: لا يزال قوم يتأخرون عن الصف الأول حتى يؤخرهم الله. يعني أنت ما دام جيت وأردت أن تسرع في الصلاة، إذا كان عندك رغبة، يعني وإن شاء الله لن يكون من أولئك، أنا بعض الأشخاص يقول لك باش ننزل نخرج، حاشا لله. يقولون المنافق في المسجد، المنافق في المسجد كالطير في القفص يريد الخروج، والمؤمن في المسجد كالسمكة كالحوت، إذا خرج من المسجد ضي روحه يشتي يقعد في المسجد. فإذا كان إنسان مسلم جاي يوم الجمعة وين حبيبنا صلى الله عليه وسلم قال: من خطى خطوة، من غسل واغتسل وبكر وابتكر، غسل واغتسل دوش غسل الجمعة، وبكر وابتكر يعني بكر لصلاة الجمعة، ثم مشى ولم يفرق بين اثنين يعني ما تخطاش الصفوف، كتب الله له بكل خطوة يخطوها أجر عمرة تامة تامة تامة. وفي بعض الروايات أجر سنة صيام وقيام. كيفاش نجي للمسجد ونبقى نقعد أنا تحت؟ لا، سأكون من الأوائل. وإذا الحق اللي راه في الصف اليوم، اللي راه في السدة هذه أو في هذا الطرف، اللي راه في الصف الأخير هو أفضل عند الله تعالى أجرا من اللي راه في السدة الفوق في الصف الأول، واللي راه في السدة مثلا السدة الفوقية هذه، فإن أجره عند الله تعالى سيكون أحسن من اللي راه في السدة الثالثة. وأما من كان أسفل يعني المكان اللي غير مهيأ للصلاة أصلا، فإن أجره سينقص. وإحنا الآن داخلين للمسجد طلبا للأجر والثواب، سارعوا إلى مغفرة من ربكم. الإنسان ديما يسابق، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. إحنا الآن لأمور الدنيا ندزوا بعضنا، لأمور الدنيا، لأجل الخبز، لأجل الحليب، لأجل ناشين تاع السلاك، لأجل كذا، تجد الواحد يبكر على 5 تاع الصباح وتلقى حريص وكل واحد يجي قدامه ما يشتيش. فما بالنا إذا أتينا إلى باب ربنا جل وعلا وإلى بيت من بيوته نكونوا إحنا المتأخرين. حاشا، صلوا على الحبيب. هذه المسألة باش من اليوم وما نديروش عليها مشكل. حتى واحد فرضا واحد جاء مسكين حب يزرق في الصلاة، بدا الصف على اليسار. أنا نقول باللي لا نعظم الأمور، كفانا فرقة لأجل أمور يعني لا نعطيها إلا حجمها الطبيعي، ما نكبروهاش. ما يشعل جاهليا نولي نكره خويا المسلم، والله نولي نهز في قلبي على فلان. يعني أحسن مسلم على وجه الأرض من كان قلبه نقيا صافيا على إخوته المسلمين. شوفوا ايش يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم، وإحنا نتمنوا في الصفات هذو لعل ربي سبحانه يكتب لنا نتصف. إن الله، هذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يحب العبد التقي النقي الخفي. التقي معنى يخاف الله تعالى، هذا يتقي. النقي قلبه صافي على الناس، موش لأنه عفسني في الصلاة وأنا نصلي وقلبي مليان عليه، لا عفسني. أنا في الحج واحد دزني، علاش دزني؟ أنا فلان مثلا حط مثلا حاجة من حوايجه قدامي، لما؟ يا أخي أنا إنسان مسلم، لابد أن يكون قلبي صح. أنا نحاول ننصحه بالتي أحسن، لكن قلبي داخليا أنه هذا خويا مسلم جاء للمسجد، جاء إلى بيت من بيوت الله، يكفيني أني أنا وياه للزوج نحب الله تعالى ونحب النبي صلى الله عليه وسلم. إنما المؤمنون به إخوة.
ما هيش مصلحة، إنما المؤمنون يعني الإيمان هو سبب الأخوة. فلذلك خليوا الأمور طبيعية بالتي أحسن للتي أقوم بالمعاملة الحسنة إن شاء الله تعالى بإذن الله تزول هذه. السؤال الثاني: عادة أدخل إلى المسجد قبل صلاة المغرب بحوالي ساعة، هل أصلي تحية المسجد أم لا؟ وعند قراءة القرآن وأجد سجدة هل أسجد أم لا؟ نجاوب على السؤال الأول. من دخل المسجد أجمع بعد العصر ودخل الجامع، احنا صلينا في الجامع تاعو، يدخل واحد بعد صلاة العصر، احنا في المذهب المالكي تاعنا لازم كي تدخل واش دير؟ تقعد ما تصليش. في المذهب الشافعي تدخل تقدر تصلي ركعتين. قلناها 1000 مرة. على جاهلين نديرو. هذا أمر من جلس لأجل أن يقرأ القرآن راح يذكر ويسبح الله تعالى وأجور. واللي صلى ركعتين ماهوش يكفر بالله تعالى والله قاعد يدير في معصية، صلي خليه يصلي ركعتين. ونبقى إخوة مسلمين مجتمعين على ماذا؟ على أن فلان دخل المسجد. ننظر للأمور الإيجابية ونتجاوز هذه الأمور السلبية، الأمور التي تزرع أحيانا في قلوبنا البغضاء لأجل خويا فلان يصلي كذا وفلان يصلي كذا. هذا أمور بسيطة. وعند قراءة القرآن وأجد سجدة هل أسجد أم لا؟ أنت مخير. نفس الشيء. أنا قادر تستغرب لو تروح المسجد واحد آخر يقول لك لا دخلت الجامع المذهب يقول كذا. صحيح، نحن مذهبنا على رؤوسنا وأئمتنا الآخرين ثاني على رؤوسنا. أنا نقول وقت يولي خلاف إذا كانت مسألة كبيرة في الدين من يسميوها الأولويات الدين. أما من كان من الأمور الفقهية البسيطة هذه لازم نتعايشوا على فكرة التسامح. إحنا في ديننا هذه وحدات تكفينا، نهضروها بالذات. يعني اليهودي والنصراني من هي نتسامحوا معاه ولا ما نتسامحوا؟ يهودي يحمل في قلبه بغض محمد صلى الله عليه وسلم، يحمل في قلبه أن الله تزوج مريم وأتى بعيسى ابنا له، يحمل في قلبه كل الكفر، ومع ذلك كان جار النبي صلى الله عليه وسلم يهودي، كان يعوده، كان يزوره، كان يحسن إليه. كيفاش خويا مسلم يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله حتى وفيه ما فيه، فإنه يبقى أخا لي وألا أختلف معه. هذه رسالتي أعيدها وأكررها إلى أن ألقى الله تعالى. يا ينبغي أن نختلف وأن يصل الخلاف إلى قلوبنا بسبب هذه الأمور. فإذا أحب تسجد تلاوة فاسجد وإن شئت فعل. توفي والدي منذ حوالي شهرين وأمي وحيدة في البيت وليس نحن بعائلة كبيرة وكثير الأفراد مما جعلها في حالة قلق وهي في العدة. هل تستطيع الخروج مع زوج ابنتها في السيارة لبعض المرات في النهار للتخفيف عن حالتها؟ لا يحل شرعا للمرأة في العدة أن تخرج من بيت زوجها إلا لعذر شرعي كأن تكون مريضة فيحل لها أن تخرج للطبيب. أما لأجل ترويع النفس وغيرها فلها لعدة إكرام لزوجها، فينبغي أن تبقى في بيت زوجها إلى نهاية العدة. انت ما عليك إلا لها أسباب التي تخفف بها كمأدوبة كما على باليش أنا بعض الجو في البيت. من اليوم تكلمنا على كبار السن. كبار السن اليوم يا جماعة ماهوش محتاجين أنك تنوض الطوموبيل تروح تحوس فيه. وسألوني يقولوا الشيوخ الكبار مساكن البلاد ماهوش محتاج من البنوت تنوض الطوموبيل يروح يدور بيه، محتاج تجي توالي وتقعد تشيخ معاه فقط. عندهم وحدة نقولها لكم عن تجربة مع الشيوخان نشيخ معاهم. يقول لي أنا حابب بكري كنت أنا شيخ بالناس، كنت كي نقعد الناس كل دور بيا واسمع هضرتي. اليوم راني وحدي، تشاتي ولادي يجيو يشيخوا معايا ويحكيوا معايا ونضحكوا مع بعضنا. هم محتاجون إلى من يسليهم عن طريق الاهتمام، عن طريق الكلام الحسن، عن طريق جلسة في البيت التي صارت في البيوت معدومة. تعلمنا الكثير من أجدادنا عن طريق الجلسات العائلية. اليوم الجلسة العائلية صارت شبه معدومة. لنا إله نعبده بعد الله تعالى وهو التلفاز، كل له إله في غرفته يعبده. يروح تلقى هذاك الطفل مسكين مع التلفاز والبنت مع التلفاز والأم مع التلفاز والأب مع التلفاز. بعض البيوت عندنا فيها 4 أجهزة و4 وسائل استقبال. كل أين هي الوحدة الأسرية؟ أين هو التعايش بيننا؟ أين هي المحبة؟ أين هي خبرة الأب والوالدين يقولوها لأولادهم؟ الاجتماع العائلي والله آخر ما وقفت عليه من دراسة
ماهيش تاع مسلمين، غربية، فيما يسمى علم التسويق. في التسويق وجدوا علميا أن الأسرة التي يجتمع أهل بيتها، هذو الأمريكيين داروا دراسة، لقوا اللي الدار اللي يجتمعوا تبع الدار باش يتعشوا، يعني الأب والأم وولاد وكذا يلمهم في الوقت يتعشوا مع بعض. وجدوا أنه ينقص من ميزانية مصاريف البيت شهريا ما يقارب تقريبا قالوا ثلث الراتب الشهري. بسبب شنو؟ الاجتماع. صدق النبي صلى الله عليه وسلم، تعلمناها منه منذ 1400 سنة يوم أن قال لنا بلسان الوحي: اجتمعوا على الطعام فإنه أكثر بركة. شوفوا بك، احنا الآن يجي طفل عن 11 يدير بيضات ويتعشى، ويجي الآخر عن الوحدة يدير مع الماليش سموا ما شئتم ويتعشى، وفلان يدير فرماج، وفلان يدير كذا، والأم مسكينة بعد الأكل ما تلقاوي ممكن أن يرمى والعياذ بالله. علينا أن نبدأ في إعادة تربية أولادنا والتربية الأسرية من الصغر. كان نجتمع على علاش واحد يقول لي أنا ما قدرتش لأنك تريد أن تصلح اليوم بعد أن صار العود أعوج. سكون أولادك من اللي كان في عمرهم 6 سنين 5 سنين يجتمعون على مائدة الطعام، يسمعون من والدهم البسملة، ويسمعون من والدهم الدعاء عند نهاية الطعام، ويسمع من أبوي اقتراح، ويسمع الابن كلمة والأم كلمة، سيتعلمون ويطرح ربي سبحانه البركة في كل ما نأكله وما نشرب. هذه نصيحة لي ما دام أن السؤال كان حول هذا الموضوع. أيضا عندنا سؤال ممكن مهم جدا. هذا سؤال للمتخصصين في بيع المزايدة والأدري، فاسأل عنه غير. هذه ورقة دمجية معها. هذا خطاب موجه للمملكة العربية السعودية إلى كل مسلم. يقول الشيخ أحمد خطيب أن يوم الجمعة ليقرأ هذه الورقة ويوزع على 8 أشخاص ولا 9، فإنه يجيه وحده الخير وبركة، واللي ما يوزعهاش ويقطعها راح يموت وش ما يصير له بعد النية. السمانة الجاية استناو إن شاء الله. هذه خرافات. عندي وقيل 10 سنين وأنا نقطع الورقين هذو. الأجر بيد من؟ بيد الله تعالى. هذا الكلام يا جماعة احنا كمسلمين لازم نتجاوزوه. ما حكم أم تذهب إلى أداء العمرة بدون علم ابنها؟ هذا السؤال فيه إشكال، لكن بالنسبة لذهاب الأم إلى أداء العمرة بدون علم ابنها هكذا مكتوب، فيحتاج هذا الأخ يسأل أنه يراجعني لكي أجيبه عن السؤال. قال هذا أيضا سؤال مهم جدا. يقول هناك ظاهرة في كل المساجد، ولكن قال أنني بدأت أراها في مسجدنا فأريد التنبيه. يشترط، اسمعوا لي في هذا الكلام مليح لأنه أحيانا زرع بعض المشاكل في بعض المساجد. كي تسأل سؤال للإمام تاع الجامع على ظاهرة موجودة في الجامع، لابد أن تحذر أن تكون نيتك لأجل أنك فلان وفلان. مثلا أنا شفت واحد الحاجة مش مليحة في الجامع، كاينة واحد المجموعة دير تحس ولا كذا ولا كذا، إياك أن يكون نيتك أن تشفي غيظك في قلبك. لابد أنك تصحح النية في الأول. أنا أريد وجه الله تعالى، أريد الخير والهداية لهذا الناس. احنا قلنا 1000 مرة الكلام في المسجد لا يجوز، وقد ثبت في البيع عند البيهقي ومسند الإمام أحمد أن الكلام عن الدنيا في المسجد يأكل الحسنات كما يأكل النار الحطب. بل قال النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى رجلا، وسمعوني مليح بعد ما صلوا على الحبيب أنه الواحد يجي للجامع ويحكي على أمور تاع الدنيا، يا فلان واش درت فيها في سيارتك، يا فلان واش الدار، يا فلان واش الخدمة، يا فلان كذا. قال عليه الصلاة والسلام لرجل وجده يتكلم عن أمور الدنيا في المسجد، قال ما لهذا بنيت المساجد، ما لهذا بنيت بيوت الله. الجامع لا يحل لك شرعا أن نتكلم فيه عن أمور دنيانا. نخرج خارج المسجد ويا فلان بيع وشري وفلان طلع وفلان نزل. كاين ظاهرة سمعت أحد شيوخي
ممن درسني من بعض العلماء قال لي أيوجد عندكم في المسجد، هذه منذ 7 سنوات قالها لي، قال لي مازال عندكم من واحد الجماعة يجوا في الزوايا تاع الجامع ويتكاو ويشايروا؟ قلت والله هذه موجودة. قال لي هذو اللي يقعد في الآخر تاع الجامع ويتكاو ويشاير، وأنا لا أقصد أحدا، راكم في الأخير إخوتي وآبائنا وأمهاتنا وأولادنا. قال هذه الظاهرة إذا كان نتكى باش نشيخ، إذا كان لي ألم وتعبان ومريض معليش، لكن باش نشيخ ونحكي، أول ذنب أخذته عند الله تعالى أنني سأتكلم عن الدنيا في المسجد. الذنب الثاني أنني سأكون مسجلا عند الله في قول صلى الله عليه وسلم: لا يزال قوم يتأخرون عن الصف الأول حتى يؤخرهم الله تعالى. بمعنى أني لازم نكون دوما المبادر، دوما نكون في الصف الأول، دوما نحاول في المسجد يا جماعة ما نحكيش على أمور الدنيا. نقطة ما دام الفرصة أيضا موت. حرام، ونقول أنا 1000 حرام عند الله أن أتخذ مكانا خاصا لي في المسجد. يو حرام علي أنا ندير بلاصة واحدة في الجامع نضل قاعد فيها وكل نلقى واحد جالس فيها أو سبقني فيها النوض. والله العظيم أخشى عليك أن صلاتك لن تقبل عند الله تعالى. علاش؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن 3، ومن بينها قال: بروك المصلي في موضع كبروك البعير. واحد تلقى حاكم مكان ما يقبل ولا واحد يجلس فيه. احنا وش قلنا في الصلاة؟ عليك أن تعدد الأماكن، كل مرة تقعد في مكان. علاش؟ لكي تكثر الشهداء لك يوم القيامة عند الله تعالى. أيضا ما نقدرش في الجامع يا جماعة، احنا كاين واحد الأمور يسموها الوقف في الإسلام. الوقف ما هو الناس نزاد ما يفهموا. ما نقدرش أنا مثلا مصحف، أنا نجيب مصحف هذا المصحف تاعي نقرأ فيه غير أنا. حرام يا جماعة، والله حرام عليك. نقولها لي كل من يحمل مصحف ويقول لك هذا تاعي أنا نقرأ فيه، كل إذا واحد يقول هاتوا لي نقرأ فيه، حرام عليك. لأن الذي وضع المصحف في المسجد وقف يريد أن يكثر الحسنات ويريد أن يقرأ فيه أكثر عدد، فأنت بهذا آثم عند الله متعدي على الشخص اللي دار المصحف وقف. الجامع يا جماعة لازم نحيو منه فكرة التملك. الشخص العربي ثبت تاريخيا أنه يحب التملك، يعني تاعي هذه ما كانش تاعي هذه، هذا كاين في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، وأن المساجد لله. كي المصحف، كي السبح، كي الحاجة تاع الجامع. صدقوني يحدثني إمام مسجد أخذني إلى مكان في المسجد قال لي رحت، شايفين هذا اللي يحطوا عليها المصحف؟ اللوحة هذه. هناك أشخاص ماذا يفعلون؟ أنا ندري يضحك. أخذني إلى واحد المكان حاطين فيه غير المصحف. يهز هذا الإنسان يوميا، يهز هذيك اللوحة باش ما يحط عليها حتى واحد المصحف، ويديرها فوق المصاحف ويدركها كتاب. يا عياذ بالله، أين وصلت قلوب المسلمين؟ يا ولد الحرب راهي وقفة، يا راهي صدقة جارية دايرها مولاها باش المسجد كامل يستعملها، أو ما كانش هنا بريفي، سامحوني على التعبير هذا، ما كانش حاجة خاصة في الإسلام هيكتا. هذه كاين وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. أحيانا الواحد راه يزعل على الأمور هذه، والله لا أريد أن نجرع أحد، لكن أحيانا يغلق الحال. كيفاش هذا نوصلوا احنا كمسلمين؟ احنا الآن شريحة بالجزائر مثقفين، الناس الجامعيين صاروا بالآلاف بالملايين، ناس واعيين. الأصل لازم الحوايج هذه نكبروا عليها. اللي مش تاعي المصحف مش تاعي، هذه اللي يحطوا عليها المصاحف ماهيش تاعي، السبحة هذه يديها واحد يديها لأنها لله. لابد أن نتثقف بهذه الثقافة بأن الوقف لا يحل لأحد أن يتملكه، ومن تملكه فقد أثم عند الله تعالى. هنا كاين مسألة أيضا في غاية من الأهمية. هذول الإخوة اللي سألوا عن الدعاء إن شاء الله تعالى أعياد الميلاد، هذا سؤال نختم به إن شاء الله تعالى. نعم، هذا السؤال الأخير يقول هذا السائل: ما حكم الاحتفال بعيد الميلاد للكبير والصغير وجزاك الله خير؟ بالنسبة لعيد الميلاد، يعني عيد الميلاد الإنسان اللي يدير ما يسمى حنا لانيفرسير،
عيد ميلاد. يعني مثلا واحد في عمره 10 سنين يقول لك دير عيد ميلاد، واحد عنده 50 سنه يقول لهم ديروا لي عيد ميلاد. عيد الميلاد لازم نفهموا بأن الأعياد في الإسلام عادات وليست عبادات. نبدأ بهذا النقطة، عفوا عبادات وليست عادات. بعض الأشخاص يقول لك مثلا أنا نهار تكلمت على العيد الشفاء ونهار تكلمت على الربيع وتكلمت على عيد النيروز. العيد اللي يديروه الناس كي يجي الربيع يقول لك ما فيها والو، هذه عادة. وأنا اليوم تكلمت قلت هذا عيد اسمه عيد النيروز، وهو من أعياد الهنود الذين يعبدون الشمس. لما يجي الربيع بعد أن تغيب الشمس لأشهر يحتفلون برجوع إلههم، وانتقلت إلى بلاد المسلمين، وعند المسلمين الآن يخرجوا ويديوا أولادهم كي تقول لك في عادة. هذه ليست عادة، هذه عيد من أعياد وغجت على اليهود والنصارى. هذا عيد من أعياد المشركين، عبدة النيران وعبدة الشمس. قال لي واحد بعد ما تكلمت عن النقطة هذه حدثت مشكلة وإحنا مستعدين لأي مشكل يحدث. وين المشكلة؟ أنا نقول كلمة الحق. كاين اللي جماعة يمعنى، كاين اللي قال بأن الأستاذ شراد راه يقول باللي الغرس حرام. صدقوني من الناس من هز معاه وراح حتى لبعض الأشخاص وقال لهم باللي الشيخ راه يقول باللي الغرس حرام وباللي المبرجة حرام، بل وصل الأمر كل الغرس ما حييت ما عنديش مشكلة. لكن أنا نقول لك بلي هذا عيد، دير البرجة سيدي وين المشكلة؟ كل الغرس كل غيرها ما أنت حر. لكن أني نوصل أني نقول لك على حكم شرعي نولي نهزوها في صاشيات، هذه الغرس هزوا في صاشيات ونروح إلى بعض المسؤولين ونقول لهم هذا راه يقول باللي حرام. وين نوصل هذا المستوى؟ هذه عيب يا جماعة. إلى بعض الأشخاص يعني لازم الإنسان شفت مشكلة مع الإمام ما قنعنيش، أنا ما قنعتكش بهذه الفكرة وحدثت لنا مشاكل، يعني قال لك هذه ما تتكلمش عليها، لا تتحدث عن هذا الأمر. يا سيدي ما نتحدث معلش، بس أنا نقول كلمة الحق في الأخير. من رضي بي فالحمد لله على ما قدمنا، من لم يرضى بي أنا قلت 1000 مرة. وين المشكلة؟ بيوت الله واسعة وأرض الله تعالى واسعة. المهم أن لا نتوقف عن كلمة الحق، لأننا إذا سكتنا عن الحق سينتشر الباطل. إحنا ناس نعرف الحكمة جيدا ونعرف مصالح بلدنا جيدا، وعلى بالنا ورايحين نمشي بهذا بمشروعنا في مسجدنا هذا. لكن علينا أن نصفي قلوبنا، علينا أن نطهر ألسنتنا. علي أني لما نكون في المسجد ما نضلش ندير الإيمان تحت المجهر ونعس فيه، أي حاجة نديرها لازم نروح نجري. إحنا رانا خاوة وناس الكل اجتمعنا في المسجد لأجل بيت الله تعالى باش نخدموا المسجد. وأنا وش من مصلحتي أنا؟ نقطع 40 كيلو وأنا باش نجي ندرس ونخطب، وش من مصلحة عندي؟ مصلحة واحدة، أسأل الله تعالى أن يجعلها في ميزان حسناتنا وحسناتنا فقط. والله لا نريد جزاء ولا شكورا. لكن هذا الاجتهاد كي يلقى الواحد خاوف يقفون ويقولون كلمة الحق وما نتبعوش هذا اللي احنا الآن رانا في مدينة زوج بلاين ساكن، ناس واعيين، ناس مثقفين. أي واحد من التصرفات هذه نديروها كلمة كاش ولا شيء، لابد أن نتجاوزها، لأن هدفنا أسمى حتى مني ومنكم. هدفنا هو شعارنا دوما أن سعادة المسلم في دينه. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. في الأخير إن شاء الله تعالى نختم بتنبيه مهم جدا. احنا فتحنا مشروع النبي صلى الله عليه وسلم في حي، بمعنى اللي قلنا عليها حملة التنظيف. وباعتبار أننا سننظم الأمر هذا فأهل الحي كي قلت أهل الحي يا جماعة أنا ما عنديش ورانا، احنا رانا جايين في الأعراف، منا جاية اليمين ومنا جاية البطن، صار البطن منا واليمين. فهذا الحي كله أنا لا أقصد اسم، وإن هذا الحي مسجد الحسين بن علي مسجل في مديرية الشؤون الدينية على أنه مسجد حي 1000 مسجد. احنا الآن في الحي سواء الجهة الشمالية الجنوبية علينا أن نشترك. وكيفاش نشتركوا؟ اللي راهم حاضرين في المسجد ممكن أن بعد الجمعة رايحين نديروا لقاء نفهمكم كيفاش راح يكون العمل. لكن في الأول علينا أن نساهم، بمعنى كي نخلصوا الجمعة كل شاب سواء كان من الكبار أو الصغار، سواء كان واحد كاهن واحد شيخ حاب يشارك في الخير، لابد كامل أن نقف يدا واحدة لأجل تنظيف الحي. احنا أول شيء جينا صيف
جاينا رمضان، فواجبنا لازم هذا العمارات كاملا نظفوها. والعمارات كامل إذا كاين تراب راح يجي عنده كاميوات يدير السبت يا سيدي ما بتخدم، دير السبت لله. راح نجيب كاميوات عندي 3 ولا 4 نحملوا التراب نحملوا الوسخ اللي نحتاجوه نطيشوه. محتاجين نجيبوا الماء نجيبوا الماء، محتاجين نجيبوا البنتوره نجيبوا بنتوره، محتاجين أي حاجة لمصلحة الحي علينا أن نتشارك فيها كبارا وصغارا. فبعد الجمعة إن شاء الله تعالى مباشرة بإذن الله تعالى ستكون لنا جلسة، أنا راح ممكن نستريح ربع ساعة ونرجع مباشرة لمكان هذا باش نحطوا على الأقل العمل كيف سيكون والمضمون والمطلوب بإذن الله تعالى. نسأل الله تعالى التوفيق والسلام. كل من سأل عن الدعاء نسأل الله تعالى أن يبارك في عمله وعمره، ونسأل الله تعالى أن يحقق له أمنيته، ونسأل الله تعالى أن يستجاب دعاءه. أيضا الأخ سأل على عملية جراحية، يقول أمه مقبلة على عملية جراحية، نسأل الله تعالى أن يعافيها، اللهم داويها بدوائك واشفها بشفائك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أذكاري أذكاري في ليلي ونهاري، أذكاري أذكاري في ليلي ونهاري، لا لن أنساها في قلبي أذكاري، لا لن أنساها في قلبي أذكاري. هيا هيا ردد كالبلبل في الدار، هيا هيا ردد كالبلبل في الدار. فضل الذكر عظيم لكبار وصغار، فضل الذكر عظيم لكبار